الله فيكم على الحضور. حبيت نتكلم اليوم على الحراك، يعني بما ان احنا امتداد لما يجري في الجزائر. كان شعار قوي هذا الاسبوع هو باي باي قايد صالح. هذا العام ما كاش الفوت. لما نشوفوا كرونولوجيا تاع الشعارات من 22 فبراير ورواح. في اول امر لما اسقطنا العصابه، لانه هو فخامه الشعب هو اللي اسقط العصابه، اسقط يعني عصابه سعيد بوتفليقه والطرطاق. الشعب واش كان يقول؟ كان يقول سوري قايد صالح، سوري قايد صالح. ثم كي ما حبش يحشم على ارضه، والناس الاسابيع الماضيه كان يقول الخاين، قال خاين. والان هذا الاسبوع هذا كان الاسبوع القوي، يعني هذا الشعار القوي هو باي باي قايد صالح. هذا العام ما كاش الفوت. الشعب واعي، وبما انه بالدليل ان الشعب واعي، حتى القايد صالح ما حبش يفهم باللي الشعب راه واعي وراه فاهم السياسه احسن منه واحسن اللي يمليو عليه. هو في كل مره يقول لك الناس هاي تحرك فيهم والعصابات ورانا نفكوا في العصابات ومنا والشرديمه وكل خطره يجيب شيء يسب في الشعب، ولكن الشعب واعي، لانه يعرف الشعب يعلم جيدا ان هذه الانتخابات الجايه اللي راه يحرص عليها القايد صالح يعني 50% لو كان ما تكونش هذه الانتخابات القايد صالح يسقط. ولهذا راهو الان راهو مصر على هذه الانتخابات، ولكن الشعب كذلك هو واعي كما قلت، كما كان تكلم الاسبوع الماضي الاخ الياس فيلالي، انه الشعب واعي وعي كبير. انا هذا كنت قلته كذلك من قبل، لما الانسان يلتمس يحتك بالشعب الجزائر ويتكلم معهم يشد باللسان، يعني درجه الوعي راهي قويه جدا وراهو عارف واش راه يدير. لهذا راهو في 7 شهور هو مازال سلمي ومازال متوحد، لان يعرف القوه تاعو في السلميه في الوحده. ولكن قايد صالح كما قلت راهو الان مصر على هذه الانتخابات، ان شاء الله ما تكونش. ولكن النقطه القويه اللي لازم نشير لها اليوم انه مساء في منذ يومين كان امضى هذا البدوي امضى عقود خطيره، عقود يعني فيما يخص قانون الماليه وقانون المحروقات، بحيث قانون المحروقات يعني كما نقولوا عمليا باع البلاد، باعها خلاص. يعني رشوه، يعني حب يعطي القوه الخارجيه، اعطانا الجزائر باش يبقاو في الحكم. يعني هذه العصابات هذه يا يبقاو في الحكم يا يبقاو ويسرقوا البلاد، يبقاو والا يبيعوها. الان يعني حسب القوانين اللي داروها قانون المحروقات وقانون الماليه، يعني هم ما حبوش يروحوا ولا يروحوا يبيعوها كومبليتمون. لهذا لازم الناس كيما هما راهم يحرصوا على الانتخابات ويحبوا يبيعوها قبل ما يروحوا، لازم نحبسوهم. نقولوا للناس هذو اللي راهو في الجيش، لانه ما بقى عندنا حتى مؤسسه. كان مؤسسه الجيش هي فقط اللي راهي تواجه في الشعب. حنا نخاطبوا الناس الشرفاء ونقولوا نعاود لما نتكلموا على الجيش، هو الجيش هو خاوتنا واخواتنا واقاربنا، هو كل جزائريين. نتكلموا على الشرفاء، لازم هاد الشرفاء اللي في هذه المؤسسه اللي بقات الوحيده لازم يحبسوها عند حدهم، لانه هذه الاتفاقيات لو تمر يتركوها تمر، يعني راح تكون توقع فيها كارثه. حتى لو كانت تروح العصابه الناس، حتى لو كان فيهم يعني يجوا الناس نضاف، راح يوقع مشكل كبير، لانه لو تمضوا هذه العقود راح تطفر كما نقولوا حنا. لازم نحبسوهم الان قبل ما يروحوا لهذه المرحله الخطيره هذه. هذه واحد باش حبيت نشير، لازم نقولوا لهذ الشرفاء اللي في الجيش، وقلتها الاسبوع اللي فات لما كنا نسمعوا محمد تواتي المخ اللي كانوا يدوروا المخ، وكنا نسمعوا خالد نزار ونسمعوا اسماعيل العماري ومحمد العماري، وشوفوا النهايه تاعهم. كاين اللي مات كيما محمد العماري مات وداو في مصدر باشي، وكان كي واحد اللي قتلوه، وكان اللي راه هارب. حنا نقولوا هذو ان شاء الله ماشي بعد 20 سنه، يعني من اليوم 20 سنه من بعد نسمعوا باللي القايدي والشخم واليوم دايرين بالقايد صالح الان يتكلموا بعدين بعد يقول لك سمحوا لنا غلطنا، كما قال تواتي المخ سمحوا لنا غلطنا. ما نحماش حابين نعاودوا يعني تروح يعني بحر تاع الدماء و20 سنه واحده اخرى وتضييع البلاد، ومن بعد يجوا يقولوا سمحوا. لازم الان نحبسوهم، هذه هي. وكان بعض الناس كذلك لاحظنا بلي هذه الاسابيع الاخيره الذباب، نتكلم على الذباب تاع لندن. انا في لندن نتكلم الذباب لندن راهو يصعد وراهو يشتم في الناس، في الاخوه وفي الاخوات، يشتموا في شرفهم، لا خاصه الناس اللي يحضروا، وكذلك يهدد في الناس، يهدد بواحد الطريقه بلي عندكم العائله تاعكم في الجزائر وعندكم يا ذباب. يا ما نقدرش نقول الكلام يعني احتراما لكم،
يا الرخاص يا الشمايل. انتم راكم تخدموا عند الناس هم هربين ولادهم راهم عايشين هنا، هما في اي لحظه يحكموا طيارات ويهربوا. وانتم مع عمرك راح نتقابلوا. انتم في كل مره تساعدوا احنا نزيدوا نساعدوا. هذا اللي تخدموا عنده كبيركم هذا القايد صالح. كل الفضائح اللي عملها غير ربي لو كان نقولها الانسان يشيب. اماراتي ماشي قايد صالح، الاماراتي الاماراتي ما يديروش واش دار يعني. عجائب هو يدير يعني. راكم تخدموا عند واحد واش ما كان يعني نتكلموا عيب يعني واش ما نقدرش نعاودوا واش هو يدير. انتم راكم تشيدوا له غدوه من غدوه. وراكم عندكم عاد كاين الاسماء تاعكم وكاين بعض الناس يتكلموا باسمهم يعني يحبوا يعني يتكلم باسمه باش ما يعطولوش ما يرمولوش ويعظم. ما راش نعرف بلي الدور معور عليه ان شاء الله. ان شاء الله حنا واش مانيش حاب نتكثر لاني راني غضبان عليها الناس هذويا، وخاصة هذه القرارات التي اخذت مؤخرا تاع امضاء صفقات في وزارة يعني قانون المالية وقانون المحروقات. لازم الناس النشطاء والنخبة لازم يتكلموا عليهم ويعملوا كل مجهودهم باش ما تمرش هذه الصفقات ان شاء الله باذن الله. وكذلك حبيت يعني نقول لكم بلي غدوه كاين ندوه ان شاء الله نطلب منكم الحضور باش تحضروا ان شاء الله باش نكونوا في هذا النقاش ان شاء الله. هما راهم يحوسوا احنا نحوسوا ما بعد العصابات. لازم النقاش نقولوا ما بعد ذهاب العصابات كيف نبني الجزائر ان شاء الله. وهذه هي وما نطولش عليكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.